السلامة، مرحبا بكم على قناتي أغيغورمون بيسانة. كالعادة نرجع لكم ونودكم كان بالحاجة البنينة السهلة الاقتصادية. اليوم برشا مش اليوم بنا على بنا الجنواز، ما نحكي لكم شي عالتراوة، الكريم وبور والشوكولا تذوب ذوبين في الفم وتحضر في 10 مينوت 10 دقائق فقط، ومعاهم كراميل كيما طيبوا كيما دخلوا الفريجيدير ديما اونكتيو. كان اول مره تتفرجوا في قناتي اكتيفي الجرس باش يوصلكم جديد واعملوا ابوني، وبيان سور نستنى برشا تشجيع على قد البنه على قد التشجيع الهوني، وعلى الانستغرام زيد تلقاو في برشا دي روسيت شي يودوا سنه. يلا نبداو اول حاجه بالمقادير نتاع جينواز نتاعنا. بور نوتر جينواز il faut tout simplement 70 g de farine, 70 g farine. باش نستحقوا الهوني du lait, on va avoir besoin du lait. On va prendre ici 35 g de lait, donc 35 ml de lait, 35 ml حليب. On va avoir besoin الهوني d'huile végétale. Pour l'huile végétale, on va prendre 28 g d'huile végétale, donc à savoir 28 ml زيت يكون. Ça, on va ajouter الهوني quelques gouttes d'arôme d'amande amère, tout simplement. Et donc ريح اللوز المر et 3 œufs اللي هما 3 عظيمات. الهوني on va utiliser du sucre glace, عندي 30 g de sucre glace, 30 g sucre glace, et on va aussi utiliser 30 autres grammes de sucre glace باش نخليهم de côté. 30 g sucre glace باش نحطهم de côté. هذوما تنقول لكم باش نعملوا بهم. Première étape, on va séparer les jaunes des blancs باش ناخذوا كان اصفر العظم et on va ajouter الهوني السكر المحاور. Donc on va ajouter le sucre glace et on va هوني bien mélanger. خلطوا مليح حتى لين يضاعف حجمه. entre temps نحنا باش نركضوا الابيض نتاعنا اون نيج، وباش نزيدوه السكر اللي قاعد لنا هذيك 30 غرام اللي قلت لكم on va les laisser de côté. باش نزيدوهم على 3 المره الاولى، الثانيه والثالثه لا toute dernière حتى لين يبدي يذوب الباقي. نتحصلوا هكايا على قوام ثلجي يكون هكا مزيان يلمع bien brillant, le bec d'oiseau. Donc là on est très bien. On va continuer la recette. الاصفر العظم نتاعي شوفوا كيفاش ولا كريمو. باش نزيدوا توا قطرتين روح اللوز المر كم سوسي. هذه واحده اثنين. ريسبكتي لوردر سويفون. باش نحطوا اول حاجه الحليب. مهم ياسر الترتيب des ingrédients. Respectez l'ordre des ingrédients. بعدو الفارينة، donc après la farine. باش نزيدو توا الزيت، donc l'huile végétale. هذه باش تعطيها الموالو بنين برشا. باش ندخلو الابيض نتاع العظم دوسمون، راهو أوزن نقصت على الاخر راهو باش ما نطيحوش في البلون تاعنا. فوالا نتحصلوا على التكستور هذه. انا كملتها باليد. ناخذ توا مول نتاع سيليكون الهوني 26 par 30. هيتفوقوا البابي كويسون et on va étaler dessus l'appareil نتاع جينواز نتاعنا. نطرحوها هكا بالبي. ليسونسيال يكون بارتو باغي. انا باش ناخذ بعدها اسباتولا. يلا كملت طرحتها. توا هذيا باش ندخلوها الطيب على 170 درجه مده 15 دقيقه 170 degrés pendant 15 minutes. Le four bien sûr il est préchauffé et ventilé à chaleur tournante. اللي ما عندوش chaleur tournante ما فما حتى مشكله، بقدره الاله تجي بنا على بنا. اي فوالا ريزولتا فينال. حضرت امورها باهيه. شوفوا ليبيسور نتاعها. توا تو سويت باش نقلبها على الهوني البابي هذايا، دونك بابي كويسون. وملوطه جو في روتيري البابي الاخر ونحط فاسا بفاس ان تورشون يكون هوميد. فوالا هكايا باش نجبدها كومبليتمون comme ceci. شوفوا ما شاء الله بنه على بنه. باش نحط عليها توا ان تورشون هوميد. باش نولع توا هكايا. توا باش نروليها. هاي نخليوها في التورشون. ننزلوا عليها من الشيرتين بيان سور، نكبسوا عليها اي نخليوها تبرد. الايتاب سويفون تحضير الكراميل وبور سالي. شوف باش نستحقوا الهوني 200 غرام سكر احرش، 200 غرام دو سكر سمول، 2 فوي دو جيلاتين ورقتين جيلاتين. باش نستحقوا الهوني 33 سنتيلتر نتاع كريم ليكيد باش نسخنوها اللي هي 33 سنتيلتر كريمه تكون سائله. باش نستحقوا 75 غرام الهوني الزبده نتاعي تكون ماهيش بارده برشا ماهيش طريه نون بلو، دونك تخرجوها شويه قبل ما تخدموا بها. 75 غرام. باش نحط الورقتين نتاع جيلاتين نتاعي الهوني في الماء يرتاحوا حتى لين الفون سيرامولير معناها باش يطرى.
Ensuite, نحطوا le sucre dans une casserole, sur feu moyen, ou باش نحضروا le caramel. Bien sûr, on va rien rajouter, باش نزيدوا mais donc on va le préparer à sec. À ce stade-là, ما نمسوهش بحتى شيء، لا بغرفة لا حتى شيء، نستناو petit à petit. La seule حاجة باش تعاونوه تعملوا هكا des petits mouvements بالكاسرونة. ونواصلوا العملية. كمان حركنا حتى لين حركنا بالكاسرونة هكا دي موفمون سيركولير حتى لين السكر نتاعي ذاب. توا توجور سور فو دو باش نحطو الزبدة، هي الفا اريتي لا كويسون تاع الكراميل نتاعنا. باش نخلطو هكا ميلونجي. Attention des projections possibles. On le fait sur feu doux. On l'incorpore très très bien. نزيدو قرايصة ملح. Voilà, texture هذيا. توا باش نزيدو الكريم ليكيد نتاعنا اللي سخناها. Donc on va ajouter la crème liquide chaude. Voilà, باش نزيدو ونحركو. Donc نزيدو الشكل d'un coup. زيدوا وحركوا en même temps. Voilà. Là on est bon. باش نحركوها بالباهي. Voilà, هذه تخليوه بيان سور على النار يطيب مدة هكا 9 دقايق راهو. باش تلقاوها جاي ما تخافوش، كملوا حركوا. تاو يغزر كيفاش حتى وين هكا يولي ينك لا كويير. باهي هوني زدتوا الجيلاتين، تعصروها وتزيدوها en dehors du feu. مورنا 5 sur 5 باش يجينا يلمع توا. استوس باش يبقى ديما تري زونكتيو باش نعملو ضربه توا هكا من الميكسور بونس. من غير ما ندخلو في ديبيو لا ما نطلعوش نهبطو. فوالا يجينا كراميل هكايا لونكتيوزيتي نتاعو اكسلونتيسيم. هذه توا باش نزيدو الكاكاو لونكتيوزيتي اتوندو. هذه الجيلاتين مازالت ما بردتش راهو. شوفوا كيفاش من بعد تقعد اكسلونتيسيم. هذه باش نزيدو الكاكاوات كم نحنا البوش نتاعنا اليوم سنيكرز. دونك اون فا راجوتي لي كاكاو. هوني الكاكاويه نتاعي دونك قليتها حمرتها في الفرن انا بالباهي، مش برشا نون بلو، ما لازمش تحرقوها. Au total, هني حطيت 150 غرام تاع كاكاوية. 150 غرام دو كاكاوات au total. فرجولي فيها كالبنة. يا عيني يا سلام. هذه توا باش نطرحوها فوق الجاتو نتاعنا كون فا ديرولي. الجنواز نتاعي هوني جلي ديرولي باش نحيها من منديلة ونحطها على ان بابيي توا خبخ. فوالا ونحيها من البابيي توا باش نحطو فوقها الميلونج نتاعنا. فوالا نطرحوها هكايا مليح على السيرفاس كامله. بيان سور تخليوها تبقى تكون جيده، ما تكونش خشينه برشا. Avec tout ça, on va préparer une crème au beurre très très facile. Qu'est-ce qu'il faut? Alors, nous, لازمنا 50 g de sucre glace, 50 g سكر محور, 50 g de cacao non sucré, donc 50 g cacao, 5 centilitres de crème liquide, اللي هي 5 centilitres نتاع كريم تكون سائلة ما تكونش عاقدة. والمكون الرئيسي هوني عندي 250 غرام نتاع زبدة تكون طرية، 250 غرام دو بور. حاجة لتحضير كريمة الزبدة نتاعنا اليوم باش نركضوا الزبدة avec le sucre glace. Donc on va commencer par mixer les deux. نركضوها مليح حتى لين تبيض. طب باش نزيدها الكاكاو. Donc on ajoute le cacao et la crème liquide de siesa بسياسة. ما يجيش كل فرد مرة. نزيدو لا كريم نحركو بالباهي. نحصلو على اون تري بيل تكستور كيما هكا سهله ماهله. elle est vraiment très rapide à faire et vraiment très très délicieuse. جربوها ما تندموش. هذه توا on va l'étaler على بسم الله الكراميل نتاعنا. شوفوا كيفاش الادير
نجمو كان متحبوش الشوكولا تعملوها ناتور وتنحيو الكاكاو بيان سور وتعوضوا بالفاني. هيا طب باش نوريوها كيفاش. دونك الهوني هكايا عملت هذه هكا هوب ونبدا نرولي هكا وننزل. سي امبورطون تنزلوا عليها بسياسه بسياسه تمشيو تاك باش يريد الكل اي اون افونس. حتى لين تكمل كامله. وليتو نيزيتي سورتو با تستعملوا تخليوها في البابي تاك تنزلوا عليها بالباهي داكا باش تبدا باهيه. فوالا هذه طب باش نخليها ترتاح شويه انا في الفريجيدير لو طون حضرنا نحنا الكلاصاج. الكلاصاج توا ساهل ماهل. باش نستحقوا لهوني 250 غرام شوكولاته. الشوكولاته نتاعي دونك كحله باتيسيير 250 غرام دو شوكولا نوار باتيسيير. باش نستحقوا لهوني دي زاموند كونكاسي دونك لهوني 50 غرام زاموند كونكاسي 50 غرام لوز يكون مهروش. لهوني خديت 50 غرام دويل فيجيتال دونك 50 غرام يكون زيت يكون نباتي. الشوكولاته نتاعي باش نذوبها مع مغرفه صغيره زيت في الميكرو. هنا ونحطوها تذوب. نجمو تحطوها بيان سور. الشوكولا نصيحه ما تذوبوهاش كومبليتوم باش تقعد تلمع معناها. ذوبوها شويه وكملوا من بعد حركوا حتى لين تذوب كومبليتوم. هذه استيوس مهمه ياسر. استيوس اخرى زاده كيف ما تدخلوهاش برشا هواء دونك كي تحركوا ديما حركوا دون لو ميم سونس. وهذه شوكولاتتنا حضرت. هذه طاو باش نزيدوها الزيت هب ونحركو باهي. ديرني انغريديون توا هو باش نزيدو لي زاموند افيلي ونخلطو. واحذر مش باش نستعملو تو سويت باش نخليوه تيح شويه تمبيراتور نتاعو قبل ما نستعملوه. مادام حضرت ديجا دونك البوش نتاعنا وبردت شويه في الفريجيدير 31 33 دوغري ماكسيموم حاسينو مش اكثر. فوالا شوفوا ما شاء الله هكا البنه باش تبدا القصه تبدا تكون نايته. تفو من الحرف ديجا تفهم. هيا توا تو ديرنيير ايتاب باش نسقيوه بسم الله بالكلاصاج نتاعنا هكا بالباهي. والبوش نتاعنا حضرت. الجاتو متاعنا حضر جاتو غولي بنة على بنة. شوفوا هكا التراوة وهكا الجلاساج بغيون محلاه يذوب ذوبين في الفم. الجنواز ما نحكي لكم شي على التراوة. الكراميل في وسطه قعد اونكتيو كيما وهو خارج توا من الكسرونه كيما دخلناه في الفريجيدير. خرجوها حكايه ربيع ساعه قبل من الفريجيدير باش تبدا ديما اي كريمه بالزبده خرجوها ديما شويه باش تبدا لي سافور نتاعها الكل تنجموا تتبنوهم وفوزون بروفيتي افون افون افون. ان شاء الله عجبتكم الوصفه جربوها بقدره الاله باش تعجبكم. انا طيبتها عندي برشا صغار في الدار للجوتي وما شاء الله اللي هذا خذي الباغ الاولى وزيد الباغ الثانيه. يلا نقول لكم برشا تشجيع كالعاده هوني وعلى الانستغرام زيدا شيوات دو سنه. ما تبخروش عليا على قد البنه على قد التشجيع باش ديما نرجع لكم كان بالبنين وكان بالجديد. يلا ما تنسيوش مع شيوات تفنن وتبنن ومع اللي غورمي. يا سلام يا سلام عيش ديما أحلى وأبن الأوقات. أبيانتو إن شاء الله في غسيت مزيانة وجديدة وبنينة برشا سورتو توا الراس العام. استناوني اكتيفي الجرس باش يوصلكم ديما ديما جديدي. أبيانتو إن شاء الله.